أهلا بكم من جديد في أعقاب إطلاق الحكومة حزمتين تحفيزيتين للاقتصاد الوطني وتأكيدات بأن موازنة العام المقبل ستسهم في تحسين الأوضاع المعيشية. أحلت الحكومة إلى مجلس الأمة يوم الخميس الماضي مشروعي قانون الموازنة وقانون موازنة الوحدات الحكومية للسنة المالية 2020. اللافت في مشروع الموازنة تخصيص 130 مليون دينار لإعادة هيكلة رواتب المدنيين والعسكريين وتعهد الحكومة بعدم زيادة الضرائب. الملامح العامة لمشروع قانون موازنة العام 2020 باتت واضحة المعالم بعدما تم نشر نصها الكامل على الموقع الإلكتروني لدائرة الموازنة العامة وإحالة الحكومة المشروع إلى مجلس النواب لإقراره. وزير المالية محمد العسعس قال إن حجم النفقات المتوقعة في الموازنة العامة للعام المقبل تبلغ 9 مليارات و800 مليون دينار، وبعجز يصل إلى 2,247 مليون دينار بعد المنح. وأضاف في مؤتمر صحفي يوم الخميس الماضي أن الحكومة تهدف في موازنة العام المقبل إلى عدم رفع الضرائب ومكافحة التهرب الضريبي وإدخال تعديلات على سلم رواتب العاملين في الجهازين المدني والعسكري. الوصول إلى الاستقرار المالي وزيادة الإيرادات. العسعس أشار إلى أن الحكومة أدخلت رفع مخصصات صندوق المعونة الوطنية وشبكة الأمان الاجتماعي في الموازنة، وسعت إلى تحفيز النمو من منطلق الوصول إلى الاستقرار المالي وزيادة الإيرادات. ووفق الموازنة فإن قيمة العجز قبل المنح تصل إلى 2,450 مليون دينار، وبنسبة 2.3% من الناتج المحلي. أو الحفاظ على نسبة النمو في ظل تباطؤ عالمي في النمو وإقليمي في النمو. الحكومة رصدت أيضا في مشروع القانون 130 مليون دينار كمخصصات لإعادة هيكلة الرواتب للعام المقبل، بعد أن تعهدت بإجراء تحسينات على بنود الرواتب والأجور الواردة في الموازنة. من جهته أكد وزير الدولة لشؤون الإعلام أمجد العضايلة أن الحكومة أجرت سلسلة اتصالات لإعداد الموازنة العامة 2020، وآخرها كان لقاء مع طلاب جامعات يوم الأربعاء الماضي. للحديث حول هذا الملف ينضم إلينا الخبير والمحلل الاقتصادي الدكتور مازن مرجي. أهلا وسهلا دكتور. يعني بداية، مشروع قانون الموازنة كان خالي من الضرائب هذه المرة أو زيادة الضرائب هذه المرة، فرض ضرائب جديدة وتأكيدات بتحسين معيشة المواطن. كيف تقرأ هذه الموازنة وكيف تقرأ الأولويات التي جاءت في الموازنة؟ نعم، قد يكون لا ضرائب جديدة بمعنى ضريبة الداخل أو ضريبة المبيعات أو خلافه، وإنما هناك زيادة في نسبة الإيرادات الضريبية. متوقع حسب الحكومة أن ترتفع من 61% كما كانت في عام 2019 إلى 66%. إذن في رفع بعملية توقع إيرادات من الضريبة. هلا هذه الضريبة قد لا تكون مسماها ضريبة، قد تكون على شكل مبلغ ثابت على فاتورة الكهرباء أو فاتورة المية. إذن هذه التوقعات يعني الكلام غير دقيق، بمعنى آخر أن نقول ليس هناك ضريبة أو إضافة ضريبة جديدة، لا، ولكن هناك ضرائب إضافية زيادة ولكن بمسميات مختلفة. أما فيما يتعلق ب يعني موضوع تحسين الخدمات وتحسين أوضاع الموظفين، فبالتالي هي جزء من المجموعتين اللي قدمهم رئيس الحكومة بناء على طلب جلالة الملك خلال الشهرين الماضيات. ولكن كيف تستطيع أن تحسن الرواتب إذا لم تضمن بالدرجة الأولى أن لا ترتفع مثلا على سبيل المثال الأسعار؟ بمعنى آخر، لو كانت الزيادة اللي هي 130 مليون دينار لكل الموظفين القطاع المدني والقطاع العسكري، فبالتالي هذه ستذهب مباشرة عند إعلانها إذا لم تكن مجزية ستذهب في غلاء الأسعار الذي سيأتي من قبل التجار ومن قبل ولكن الخدمات. هناك توجه حكومي لتخفيض ضريبة المبيعات. في توجه، ولكن الآن كان بودي أن ينعكس ذلك على داخل الموازنة، وبالتالي أن يكون هناك نوع من النص توقع بانخفاض ضريبة المبيعات بناء على
تخفيض الضرائب على 100 سلعة 200 سلعة. احنا بنعرف قبل سنتين وقبل سنة تم رفع ضريبة المبيعات على 273 سلعة، وهي كلها سلع أساسية. فبالتالي لابد من أن الحكومة يجب أن تعيد النظر 100% بقانون ضريبة الدخل الذي أصبح قانونا مجحفا ضمن الأوضاع الاقتصادية الصعبة والتباطؤ الاقتصادي، وبالتالي هي عامل معوق للنمو الاقتصادي. اثنين، أن تكون يتم إعادة النظر وإلغاء ضريبة المبيعات على مجموعة كبيرة من السلع التي أضيفت حديثا، بحيث تمكن المواطن من زيادة القدرة الشرائية عنده، وبالتالي زيادة الطلب الكلي على السلع والخدمات. طيب، عند الحديث عن 130 مليون دينار لإعادة هيكلة الرواتب بما يخص بالقطاع المدني والعسكري، أين هو يعني الزيادة التي وعدوا بها المعلمين؟ يعني هل تتضمن زيادة المعلمين 70 مليون وزيادة أيضا المتقاعدين العسكريين؟ وبالتالي يعني هل 130 مليون رقم واقعي برأيك؟ هنا يعني يكمن خلينا نقول السر. هل هناك يعني فعلا زيادات مجزية حتى للمعلمين والمتقاعدين العسكريين اللي تم صرفها، بدأ بصرفها يعني منذ تقريبا شهر، ببداية شهر 11. فبالتالي أنا أشك أن يكون هناك زيادة مجزية. فأنا قلت قبل شوية لابد أن تكون الزيادات مجزية حتى تستطيع أن تساعد على أول شيء زيادة القدرة الشرائية، وبالتالي ضخ المزيد من الطلب في السوق، وبالتالي يزيد الإنتاج وبناء على زيادة الطلب من قبل المستهلكين، ومن ثم يصير في نوع من المساعدة على زيادة فرص العمل والتقليل من الفقر. لكن اللي بشوفه أنا هنا إنه لا، الزيادة هاي جاءت على حساب ربما شبكة الأمان الاجتماعي. يعني تم إلغاء بنود كثيرة من شبكة الأمان، ما يسمى بشبكة الأمان الاجتماعي، لصالح ربما تحويلها علعلى شكل علاوات للموظفين. يعني أنت ترى أن أرقام الموازنة غير واقعية إذا ما قرناها بأولويات الموازنة 2020؟ الأرقام غير واقعية لسببين. السبب الأول هو تقليدا دائما الحكومة بتروح تعطي زيادة في الموازنة. حجم الموازنة بيرتفع، مثلا ارتفع في الموازنة القادمة بيرتفع حوالي 900 مليون دينار عن موازنة 2019. إذا هذه الزيادة تزيد ربما عن 10 إلى 12%. هل هي مبررة؟ لا، لأنه النمو الاقتصادي لم يزد عن 2%. لو كانت الموازنة زيادة 2 أو 3% لغاية 5% لكان الأمر مقبولا، يعني في توسع. لكن لا يوجد أي نوع من التوسع. حتى الزيادة اللي تمت على مخصصات النفقات الرأسمالية اللي أصبحت الآن بحدود المليار و400 مليون، يعني طبعا هذا كله تقديري، بنتظر موافقة مجلس النواب وإلى آخره. هذه الزيادة هي كانت يعني بحدود 100 مليون قياسا مع ما قدر ل 2019، ثم تم إعادة تقديره، أصبح أقل بحدود المليار ويعني وشيء بسيط. لكن لم ينفق هذا المال. بمعنى آخر احنا بنطلع على الإنفاق الرأسمالي اللي هو بده يكون إنفاق استثماري. بمعنى آخر المشاريع الكبرى تخلق فرص عمل. نعم، تخلق لكن يعني الحكومة قالت أنه الإنفاق الرأسمالي ارتفع بنسبة 33%، وهي المرة الأولى التي يرتفع بها هذا الرقم في هذه يعني في الموازنات بشكل عام. يعني ألا تعتقد بأنه هذا الرقم كفيل في رفع كفاءة الإنفاق الحكومي والبنية التحتية والعمل وما إلى ذلك؟ 33% غير حقيقية. لماذا؟ كانت خلينا نقول النفقات الرأسمالية كانت بحدود مليار وربع السنة الماضية. تم إيقاف الإنفاق فيها، ننفق منها حوالي مليار وشيء، وتم إيقاف الإنفاق قبل شهر أو شهرين. والآن القياس الجديد اللي هو 1000 مليار و400 مليون على إعادة التقدير، وليس على الافتراض الأساسي بأن النفقات الرأسمالية ستكون بحدود المليار و300 مليون. إذن الزيادة الحقيقية هي ربما تكون فقط حوالي 100 مليون عن تقديرات عام 2019 أو تقديرات موازنة عام 2019، وبالتالي هي ليست 33%. ولكن الأهم من ذلك كله ليس فقط الرقم أو النسب اللي بتحاول الحكومة دائما يعني تبرز أنه في نوع من التغيير الإيجابي، لكن في الحقيقة أن هذه النفقات الرأسمالية كثير منها يتم إنفاقه على مشاريع
لم يتم استكمالها أو يتم إنفاقه على مشاريع دفع مستحقات لمشاريع تم إنجازها، ولكن في آخر النهار يتم تحويل جزء منها إلى نفقات جارية والجزء الآخر يتم تجميده ولا ينفق. وبالتالي المشاريع التي تنجز على مدار عام أو يبدأ بها على مدار عام جديد هي بتكون أقل بكثير مما هو مفترض أن يكون في الموازنة. طيب ماذا عن ضخ السيولة في الاقتصاد المحلي؟ ضخ السيولة من أين سيأتي؟ ضخ السيولة سيأتي من المشاريع الرأسمالية. هلا في التزامات اللي هي مليار وخلينا نقول وحسب الفرضية، لو فرضنا أنه أنفق المليار و400 مليون لكانت هذه السيولة زايدة، ولكن هذه السيولة لن تكون كاملة، بمعنى آخر لن يتم إنفاقها كلها، وبالتالي لن تنعكس على القطاعات الصناعية وقطاعات الخدمات خلينا نسميها المقاولات وفتح الطرق وفتح الجسور والى اخره، وإنما سيتم تحويلها أو تجميد بعضها، تحويلها إما نفقات جارية أو تجميدها أو سداد ديون سابقة. هذا واحد. اثنين، مثلا زيادة الرواتب 130 مليون دينار إذا قسناها على الموازنة كاملة اللي هي بحدود 10 مليار 9.8 ستكون مبلغ زهيد. بالمقابل هذا المبلغ الحكومة تريد أن تأخذ منه ضريبة مبيعات بالدرجة الأولى من خلال ازدياد الطلب على السلع والخدمات المقدمة من قبل الحكومة أو القطاع الخاص، لكن القطاع الخاص كما حدث في كل مرة عندما تزاد الرواتب يتم اقتناص هذه الزيادة من خلال رفع الأسعار. إضافة إلى ذلك عندنا احنا الضرائب الموجودة والتي لا تسمى ضرائب، زيادة على فاتورة الكهرباء مبلغ ثابت، زيادة على فاتورة الطاقة مبلغ ثابت، زيادة على فاتورة المية مبلغ ثابت، وبالتالي هذه كلها ستذهب، يعني لن يكون هناك هامش إضافي. احنا بنقول في الاقتصاد دخل قابل للإنفاق، يعني بعد ما الإنسان يؤدي التزاماته الأساسية من سكن ومن كذا ومن كذا يبقى معه نوع من حوالي 20% 13% 30% حسب، ولكن في الأردن لا يوجد هذا الدخل الزائد والمخصص للإنفاق الزائد. فبالتالي هذه الزيادة في الدخل والزيادات التقليدية على خلينا نقول الموازنة من خلال الإنفاق الرأسمالي أو من خلال النفقات الجارية لن يظهر بشكل مميز أو شكل واضح، لأنه تجاربنا في السنوات الماضية بنطلع 2018 2017 وقبله نجد بأن رفع الضرائب لم يؤدي كما تتأمل الحكومة إلى زيادة الإيرادات. احنا الإيرادات نقصت عندنا بحدود 800 مليون دينار. إذن هذه الضرائب أدت مفعول عكسي، وهذا الصحيح، لأن الضرائب يجب أن تفرض فقط عندما يكون هناك نوع من الطلب العالي، طلب الكل على السلع والخدمات، يكون هناك دخول مرتفعة وبالتالي هناك نشاط اقتصادي ونمو اقتصادي. إذن دكتور كيف يمكن خفض الدين العام؟ الدين العام هو للأسف أن الدين العام فيه نوع من الاستسهال أو نوع من التمادي في اللجوء. احنا بنعرف اليوم عندنا عجز الموازنة كمان ارتفع. تخيل أنه في العادة يكون عجز الموازنة بعد المنح ربما 600 إلى 700 مليون، يبقى عجز، يعني نسبته تكون معقولة، ولكن أن يصل العجز إلى مليارين دينار هذا حدث في العام الحالي حسب تقديرات وزارة المالية، وسيحدث ربما في العام القادم، لأنه المنح المتوقعة لا تأتي كلها. اثنين، يكون في تمادي أو في خلينا نقول توسع في الإنفاق خارج الموازنة، وبالتالي هذا العجز كيف بده يتغطى؟ بده يتغطى بالدرجة الأولى إما من خلال الضرائب، والضرائب فشلت في تحقيق إيرادات إضافية، علما أن الحكومة قالت يعني أنها لن تخضع لأوامر صندوق النقد. يا ستي البنك الدولي صندوق النقد الدولي هو لا يفرض. هو صحيح الحكومة بتتحجج، حكوماتنا بتقول انه في شروط وفي كذا مزبوط، ولكن انت الذي لجأت الى صندوق النقد الدولي، انت الذي لم تستطيع ان تحسن الوضع الاقتصادي، لم تستطيع ان تزيد نسب النمو عن 2% خلال السنوات الماضية، لم تستطيع ان تتقشف وتخفض النفقات اللي داخل الحكومة. ما في أي بند، وأنا بدل فعليا معظم النفقات قاعدة بترتفع بنسب مختلفة. إذا أنت لم تستطيع أن تعيد الاستثمار، يعني خلينا نقول إلى النسب اللي كانت تتحقق قبل 10 و12 سنة و15 سنة، لم تستطيع أن تخفض نسب البطالة، بل زادت نسب البطالة من 11 و12 إلى 19.2%. الآن لم تستطيع أن تحارب الفقر، وبالتالي أن تخرج فئة من
المواطنين اللي يصبحوا منتجين وبالتالي عاملين. نسب الفقر ما زالت عالية 15.7% حسب أرقام الحكومة. إذن أنت لم تقم بواجبك كحكومة من حيث جذب الاستثمار، من حيث احنا عندنا اتفاقيات كثيره جدا مع الولايات المتحده، اتفاقات التجاره الحره مع اوروبا، مع الاتحاد الاوروبي، والسنه هاي الحاليه عدنا اتفاقيات، وراح جلاله الملك الله يطول عمره ورئيس الحكومه والحكومه ذهبوا الى العراق وتم وقت توقيع اتفاقيات من شهر 2 والكويت وتركيا. لم نسمع لغايه الان عن تحسن أو زيادة الصادرات إلى تلك الأسواق، ولا الأسواق أمريكا ولا أسواق أوروبا. وبالتالي في آليات يجب أن تتبع. أول هذه الآليات لابد برأيي، وأنا أقترح هذا المقترح منذ سنوات طويلة، لابد من إنشاء تجمع للصادرات الأردنية يعزز قوة الشركات المنتجة الأردنية، وبالتالي يحسن من نوعية المنتج الأردني بحيث يتوائم مع متطلبات الأسواق الخارجية، وبالتالي يصبح نوعا وسعرا منافس، وبالتالي اختراق هذه الأسواق أو توسيع حصتنا فيها. هذا الحكي لم يحدث ولا يحدث. فبالتالي هناك يعني عمل كبير في هذا الجانب من حيث طبعا بالتعاون مع القطاع التجاري لتوسيع القاعدة أو سميها السوق المنتجات الأردنية في الخارج. هذا لم يحدث إلا بنسب قليلة جدا سلبية، تراجع. بالمقابل أيضا في عندنا قطاع السياحة. قطاع السياحة من أفضل القطاعات الموجودة في الأردن، عم بتحقق بحدود 12% 13% من الناتج المحلي الإجمالي. لماذا لا أركز على قطاع السياحة وهو قطاع مهم جدا في كل الدول، والأردن بلد سياحي من الطرز الأول، سياحات مختلفة، وبالتالي نستطيع من خلال تحسين الخدمات وتوفير البنى التحتية الناقصة الموجودة وتحسين مستوى الأداء في السياحة من خلال هيئة تنشيط السياحة ووزارة السياحة وجهات القطاع الخاص، بحيث أن يصبح قطاع السياحة له مساهمة أكبر في الناتج المحلي الإجمالي. يعني هذه الموازنة تعتقد بأنها لا تستطيع تحقيق أهدافها، وخصوصا على رأسها زيادة نسبة النمو؟ لا بالتأكيد لا. ويعني حتى الحكومة إذا عادة تضع 3% متوقع نسبة نمو، والبنك الدولي بوافقها أحيانا على 2.8%، لكن في آخر العام ننتهي ب 2% أو أقل من 2% نسبة نمو، وهذه نسب غير مقبولة وغير مفعالة، يعني ما بتنطي نتيجة على أرض الواقع. شكرا لك المحلل الاقتصادي مازن المرجي، شكرا جزيلا لك دكتور.